اليوم احنا يم ابو فاطمة العلم بديوانه المعدل، عم اليوم ما قصر 82 طلب بس بالغداء. وعلى طماطم تقلع. تلعب بحكي. حيدر ترى هذا عزوبي ها. لا افا. طيب، هسه انا اول ما طبيت إيه. لا اشوف ما ادري شنو قام يطيح منا ومنا. لا جراح. لا، لا. سعدي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اليوم احنا بيت اخونا ابو فاطمة. حياك الله يا ويانا اخونا حيدر سيتاو من ديخار من الناصرية، وجايين ان شاء الله اليوم نصلحهم ان شاء الله، وان شاء الله هو لا ايش تصلح؟ أبو فاطمة. انا زعلان عليه بالعكس. اخونا. ابو فاطمة اخونا كبير رجال مجاهد. خدمة. الحمد لله حيدر والشكر. بين اهله وبين اخوته. الحمد لله والشكر. وانا سبق وقلت لكم انتم اهل الناصريه اهل غيره. بغض النظر ترى ماكو زور يخلى من الواويه، صح؟ هو جيش النبي بناس تغلط واخطاء، صح لو لا؟ صحيح. اي بس انا سابق يعني تكلمت على بعض الناس وحيدر تسرع ويانا، شو اسوي؟ له؟ ان شاء الله. بدوي قلب. بغداد والناصريه كلها. كلنا واحد ان كل شاء الله. المحافظة. نعم لك ابو خدمتك فاطمة. وزيارتك مقبولة ابو كرار، وان شاء الله يوقع عليك يوقع عليك. هذا خادم خادم. نعم، تحياتي لاخونا ابو فاطمة. الله يوفقك، الله يسلمك. تحياتي.